وينال إعجابكم. عنا مثل ما شايفين هي شعر الصبية. هي شعر الصبية تقريبا نسبة الشيب عند منا 75%. نحنا بدنا نحاول نخفي الشيب لحن نعرض الشعر لعمليتين، على عمليتين صبغة، ورح نتعرف عليها هلا مثل ما شايفين معنا بالفيديو، رح نشرحها بالتفصيل. هي الشعر عند منا الصبية مصبوغ شعرها من الأطراف، وعند الجذور كلياتها بدرجات الأبيض، وفيها تقريبا 25% بس من الشعر الأسود. نحنا رح نحط أي صبغة بنحبها على الشعر. فرضا انتي حابة تصبغي أشقر فاتح جدا، 9/0، يعني فرضا أشقر رمادي فاتح 9/1، فرضا درجات المتوسطة 7/1، أو درجات الزيتوني. أنا رح أتغاضى عن الشيب كامل الشعر ولا كأنه موجود، ورح أصبغ كامل الشعر من الجذور للأطراف الصبغة المطلوبة. فرضا 9/1، فرضا 9/0، فرضا 7/1، 7/11 أشقر زيتوني، انت الدرجة اللي بدك اياها. نصبغ كامل الشعر مثل ما شايفين معنا بالفيديو، بنحط المادة على كامل الشعر لمدة نص ساعة، هو وقت الصبغة المطلوب. ومنتابع الشعر رح تشوفي انه فرض الشيب اخذ اللون بشكل كتير كتير خفيف، عكس الاطراف حتكون اخذت اللون بشكل ممتاز، الشيب حيكون اخذ اللون بشكل خفيف. بس الخصل اللي بقلب الشعر اللي بقلب الشيب حتكون اخذت اللون بشكل مظبوط. وهلا نحن بعد ما صبغنا الشعر كامل بالدرجة المطلوبة اللي بدنا اياها، رح نغسل الشعر، وعلى شعر مبلول رح ابدأ اصبغ الصبغة. فرضا نحن اخترنا 9/1، رح نختار 6/1 ونصبغ جهة الجذور. رح يكون المدة الصبغ بس 10 دقايق، مع مراقبة الشعر حتى ما يغمق معنا اكتر من الدرجة المطلوبة. مثل ما شايفين هون معنا بالفيديو عم بصبغ بس جهة الجذور بدرجة 6/1، لأنه أنا حطيت على باقي الشعر من الأطراف صبغة 9/1. وهيك أنا عندي مني لح الجذور تغمق معي ويغمق الشيب ويعطيني بنفس درجة الأطراف. بدها تكون حركتك سريعة بالصبغ، وتصبغ بشكل سريع حتى ياخد اللون بشكل سريع، ما يطول على الشعر، لأنه إذا طول عندك صبغة على الشعر رح تعطيكي درجة غامقة. بقى نحن لازم تكون حركتنا سريعة ونصبغ مثل ما شايفين عند منا بس جهة الجذور، وتكون حركتنا سريعة. ومع مراقبة الشعر أول ما يطفي كل الشيب عند مني بغسل الشعر، ورح تشوفي النتيجة المطلوبة إن شاء الله. حتكون درجة اللون الجذور مثل درجة الأطراف تقريبا. المدة اللي حتتحملها الجذور عند مني هي 10 دقايق بس من وقت الصبغة، 10 دقايق على شعر مبلول رح يعطيك اللون المظبوط. الأكسجين اللي حاستعمله مع الصبغة هو أكسجين عيار 20، حتى يخفي معي الشيب بشكل أكتر. فيكي انت إذا كان عندك منك الشيب عنيد تستعملي أنبوبة الصبغة وتخففي من الأكسجين. يعني علبة الأكسجين لا تحطيها كلها، حطي بس نص علبة الأكسجين وأنبوب الصبغة كامل حتى يخفي عندك منك الشيب بشكل أكبر. مثل ما حكينا نحن استعملنا على الأطراف على كامل الشعر فرضا 9/1. نحن وقت نصبغ الجذور حنستعمل 6/1. فرضا استعملنا على كامل الشعر 9/11 أشقر زيتوني فاتح جدا، رح نستعمل على جهة الجذور 6/11 بس على شعر مبلول لمدة كتير قصيرة، مدة هي 10 دقايق نصبها، ورح يعطينا اللون تقريبا قريب لبعضه، وحيكون الشيب عندي مني مصبوغ بشكل كامل. وكل ما يفرق معك انتي الشيب رح تكوني حفظتي شو هي الصبغة اللي حطيناها على كامل شعرك، وتصبغيها بنفسك بدون ما تتعذب، بدون ما يطلع عندي منك الشيب وما يغطي بشكل كامل. مثل ما شايفين نحنا كل شوي رح نشوف انه الجذور اخذت معي اللون. اول ما تحسي اخذت اللون خليها دقيقتين وغسلي كامل الشعر، لا تطولي بالوقت الصبغة حتى ما يعطيكي الجذور اغمق من الاطراف.
راح ندلك أرضية الرأس بإيدينا حتى تتغلغل الصبغة لكامل الخصل، وحتى ما يعطينا درجات متفاوتة بالشعر. وبعد ما أخذ اللون بشكل مظبوط مع المراقبة ولمدة تقريبا 10 دقايق من وقت الصبغة، رح نغسل الشعر كامل ورح ننشفه ورح نشوف النتيجة معكم. وهي مثل ما شايفين النتيجة النهائية للون. هي عنا الجذور الشعر كلها مصبوغة، واللون تقريبا موحد من الجذور إلى الأطراف. شوفوا عندي الجذور كلها متغطية بشكل ممتاز وبشكل بلون كتير حلو. وهي النتيجة اللي وصلنا لها. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله يكون الفيديو مفيد واستفدتوا منه. وهي خلاص معنا الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. واذا حابين تتابعونا بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا بمجموعتنا على الفيسبوك. بحبكم كتير وبتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.